السلام عليكم ورحمة الله. الأكثرية فينا خوتي دابا حنا كتلقاه ديما تيشري لك عمارة في الرباط، عمارة في مراكش، عمارة في الدار البيضاء، عمارة في أكادير، عمارة في صويرة، والأراضين بلا قياس والفيرمات بلا قياس. رغم داكشي والله لا قناع، وتتلقاه مازال غير تيجري وتيهبش. نسأل الله السلامات. انا هاد الايامات هذا واحد خوينا مسبق مرتو قدامو. المهم يلاه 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 جا توقف على واحد المقاول، لقى عنده شي اراضي كيبيع منها مزهزه. المهم وهي تلصق ليه مرتو، قالت ليه بغينا هاد 300 مترو فيها 3 الفرصادات، عجباتها. قالت ليه بغينا هاد 300 مترو، بغينا باش نديرو الجردة اللور ونديرو الجردة القدام ونحلو الشراجم من هنا ومن هنا ومن هنا. منين يضربنا الهوا حنا راه تنتزمتو. قالت لي انا كنتزمت. يوا منين بغيتي منين يضربك الهوا وتتزمتي؟ ديرو بحساب القبر، صدقوا واحد الشرجام ولا جوج باش تلقاو منين يضربكم الهوا ومنين تنفسوا الزمته. ماشي الزمته ديال بصح، الزمته ديال بصح هو من اللي يردوا عليك الحجر والتراب، هذيك هي الزمته ديال بصح. وما الدنيا راه باقي فيها الهوا. بنادم اخويا تابع غير ملهوط تيجري ويهبش ويطيح وينوض، ان شاء الله السلامات والاداب الكحل. ديروا اخوتنا بحساب القبر واحد شوية، الانسان يتلقى يدير الدنيا فات، بقاو تابعين الدنيا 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 الدنيا. الحاصل اش غادي نقول لكم اخوتي، الله يرد بينا والله يرزقنا القناعة والله يرزقنا حسن الخاتمة احسن ما يكون. والسلام عليكم.